السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خاوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا جبنا لكم couleur هبال في الصالون انيق خاوتنا كما راكم تلاحظوا فيها، ضربوا فيه لمحة خاوتي دوك نوصفوه. بعد ما ضربتوا فيه لمحه خاوتي كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يكون عجبكم كيما جبنا هنايا خاوتنا. نوصفوكم ال emplace تاعو خاوتنا، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. نبداوكم بالقاعدة، القاعدة تاعو des 30 خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، les pieds تاعو في ال hêtre، sculptage تاعو ثاني خاوتنا كيما راكم تلاحظوا، la carcasse تاعو en bois rouge، tissu تاعو imperméable خاوتنا في l'anti-tache كيما راكم تلاحظوا، في مخده ولا في الاحلام خاوتي ما نحكيلكمش في ال blanc استحفظوا عليها. نروحو 3 places تاعو، 3 places تاعو كيما راكم تشوفوا، السوق تاعو من تحت كامل في ال hêtre خاوتي كيما راكم تلاحظوا، les accoudoirs تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيهم en hêtre، sculptage تاعهم خاوتي ما شاء الله في noir بال bronze بال doré، ال capitonné تاعو خاوتنا l'arrière كيما راكم تلاحظوا خاوتنا على شكل مقروطات، ال accoudoir تاعو خاوتي حاجة solide، روزازات تاعو خاوتنا خدمناهم على شكل dos d'âne كيما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله خاوتنا. ملاحظة خاوتي القاعدة تاعو démontable يعني باش يساعدكم في ال nettoyage وكذا كيما راكم تشوفوا فيها. نزيدو نروحو ل deux places تاعو خاوتي، deux places تاعو خاوتي كيما راكم تلاحظوا يعني حاجة شابه ما شاء الله خاوتي. القاعدة تاعو كيف كيف démontable des 30، les accoudoirs تاعو خاوتنا en hêtre كيما راكم تلاحظوا بالخضار تاعها، sculptage تاعو خاوتنا ما شاء الله. كنتوا مع صالون يعني خاوتي ان شاء الله يكون عجبكم، يعني كما يقول لك يعني شكرا على متابعه طلب الفيديو هذا خاوتنا، وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خاوتي وصحة فطوركم. عليكم غير les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr خاوتنا، سيرتا le salon 22 مليون خاوتنا، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم.